مرحبا بكم. بما أنك ضغطت على هذا الفيديو فأنا متأكد أنك تريد عضلة كتف ضخمة، وأنت حقا في الفيديو صحيح، لأني سأقدم لك أقوى تمارين الكتف في المنزل بدون أوزان. وفي آخر الفيديو سأقدم لك أسرارا إن طبقتها ستجعلك تحصل على عضلة كتف ضخمة وثلاثية الأبعاد. لذا تأكد من مشاهدتك للفيديو إلى الأخير. لنبدأ. شولدر تابس. هذا التمرين يستهدف عضلة الكتف والصدر، للاعبه ابدأ في وضعية الضغط، وتأكد من أن يديك موضوعة مباشرة تحت كتفيك وقدميك تتماشى مع وركيك. ابقي وركيك مشدودة قدر الإمكان، ارفع يدك والمس الكتف الآخر ثم كرر على الجانب الآخر، وانزل لعمل ضغط واحد ثم استمر في تكرار ذلك مع الحفاظ على جسدك ثابتا قدر الإمكان. العب هذا التمرين من 3 إلى 5 مجموعات بمعدل 20 تكرارا لكل مجموعة. بلانك فرونت رايز. للاعب هذا التمرين انزل لنفس وضعية التمرين الأول، وتأكد من أن يديك موضوعة مباشرة تحت كتفيك، وحافظ على استقامة ذراعك الأيسر وارفعها أمامك حتى ارتفاع الكتف. عد إلى وضع البداية ثم كرره بذراعك الأيمن. قم بهذا التمرين 4 مجموعات بمعدل 20 تكرارا لكل مجموعة، واسترح لمدة 30 ثانية بين المجموعات. وول ووركس. هذا التمرين يمكن أن يكون صعبا على المبتدئين، لهذا أنصحك أن تلعبه بعدد تكرارات أقل أو حتى بمجموعات غير مكتملة. من المهم للغاية الحفاظ على السيطرة أثناء القيام بالتمارين. حافظ على استقامة ذراعيك، ولا تدع الانحناء الخلفي أو الترهل، والتقدم بحركات محكومة لتجنب الإصابة. ومع الممارسة بمرور الوقت ستتمكن من العمل على المزيد من التكرار بالشكل الصحيح. بالنسبة لطريقة لعب، ابدأ في وضعية رفع لأعلى وقدميك على الحائط خلفك. ابدأ في المشي وقدميك على الحائط بينما تمشي وترجع يديك للخلف في نفس الوقت. حاول أن تصعد حتى تصل إلى وضع الوقوف على اليدين بالكامل قدر الإمكان على الحائط، وللانتهاء امشي بيديك بعيدا عن الحائط وقدميك إلى أسفل الحائط حتى تعود إلى وضع الضغط. والعب هذا التمرين بعدد المجموعات التي تناسبك ما بين 2 إلى 5 مجموعات، والتكرارات على حسب تحملك. بلانك أب سوبر سيت. في هذا التمرين يجب ألا يدور الوركين عندما تتحرك للأعلى وللأسفل. المفتاح هو الحفاظ على ضيق الأرداف والحفاظ على العمود الفقري المحاذي طوال الحركة. يجب أن يكون الجزء العلوي من الجسم هو الشيء الوحيد الذي يقوم بحركاته، وللعب انزل لوضع الضغط لكن بهذه الطريقة كما هو موضح في الفيديو، وقم بالنزول بالجزء العلوي من جسمك والرجوع لوضعية البداية ثم كرر. العب هذا التمرين 4 مجموعات بمعدل 20 إلى 25 تكرارا. بلانك سايد ريزز. للعب هذا التمرين ابدأ في وضعية الضغط، وتأكد من أن يديك موضوعة مباشرة تحت كتفيك، وحافظ على استقامة ذراعك الأيسر وارفعها بجانبك حتى ارتفاع الكتف. عد إلى وضع البداية ثم كرره بذراعك الأيمن. قم بهذا التمرين 4 مجموعات بمعدل 20 تكرارا لكل مجموعة، واسترح لمدة 30 ثانية بين المجموعات. باك بوش أبس. في هذا التمرين يجب أن تكون ذراعيك مستقيمتين وأن تكون يديك متباعدة بعرض الكتفين. والآن ارفع وركيك بحيث يشكل جسمك رأسا على عقب حرف V. يجب أن تظل ساقيك وذراعيك مستقيمتين قدر الإمكان. اثني مرفقيك واخفض الجزء العلوي من جسمك حتى يلمس الجزء العلوي من رأسك الأرض تقريبا. توقف مؤقتا ثم ادفع نفسك للأعلى حتى تصبح ذراعيك مستقيمة، وكرر. العب هذا التمرين 3 مجموعات بمعدل 10 إلى 20 تكرارا. واي أبس. هذا التمرين سهل جدا، كل ما عليك هو لعبه كما هو في الفيديو بالضبط بمجموعتين بمعدل 50 تكرارا. بيك بوش أب. في هذا التمرين يجب أن تكون ذراعيك مستقيمتين وأن تكون يديك متباعدة بعرض الكتفين. والآن ارفع وركيك بحيث يشكل جسمك رأسا على عقب حرف V. يجب أن تظل ساقيك وذراعيك مستقيمتين قدر الإمكان. اثني مرفقيك وخفض الجزء العلوي من جسمك حتى يلمس الجزء العلوي من رأسك الأرض تقريبا. توقف مؤقتا ثم ادفع نفسك للأعلى حتى تصبح ذراعيك مستقيمة، وكرر. العب هذا التمرين 4 مجموعات بمعدل 15 تكرارا. بلانك ويد شولدر. في هذا التمرين يجب أن يدور الوركين عندما تتحرك للجانب. المفتاح هو الحفاظ على ضيق الأرداف والحفاظ على العمود الفقري المحايد طوال الحركة. يجب أن يكون الجزء العلوي من الجسم هو الشيء الوحيد الذي يقوم بحركاته.
وللعبه انزل لوضع الضغط لكن بهذه الطريقة كما هو موضح في هذا الفيديو. وقم بميال الجانب الأيسر من جسمك والرجوع لوضع البداية، ثم كرر للجانب الأيمن. العب هذا التمرين 3 مجموعات بمعدل 10 تكرارات. Shoulder taps. ابدأ في وضعية الضغط وتأكد من أن يديك موضوعة مباشرة تحت كتفيك وقدميك تتماشى مع وركيك. ابقي وركيك مشدودة قدر الإمكان. ارفع يديك والمس الكتف الآخر، ثم كرر على الجانب الآخر ذلك مع الحفاظ على جسدك ثابتا قدر الإمكان. العب هذا التمرين من 3 مجموعات بمعدل 10 تكرار لكل مجموعة. Elevated Pike Hold. في هذا التمرين يجب أن تكون ذراعيك مستقيمتين وأن تكون يديك متباعدة بعرض الكتفين. والآن ارفع وركيك وضع قدميك على كرسي بحيث يشكل جسما رأسا على عقب حرف V. يجب أن تظل ساقيك وذراعيك مستقيمتين قدر الإمكان. توقف لمدة 20 ثانية بهذه الوضعية وكرر. العب هذا التمرين 3 مجموعات بمعدل 20 ثانية لكل مجموعة. Lateral Rise. في هذا التمرين سنحتاج قنينة الماء وسنلعب كل ذراع لوحدها. قف طويل القامة وقنينة الماء في جانب. ضع قدميك على مسافة تقارب الوركة. اجعل كتفيك للخلف وانظر للأمام مباشرة. ارفع ذراعيك إلى جانب مع إبقاء ذراعيك مستقيمتين تماما، وتوقف عند وصول مرفقيك إلى ارتفاع الكتف. تنفس أثناء رفع القنينة. توقف مع الاستمرار لمدة ثانية في أعلى الحركة. اخفض الأوزان ببطء وأعد ذراعيك إلى جانبيك. خذ شهيقا وأنت تخفض الدمبل. كرر هذا التمرين 4 مجموعات بمعدل 10 تكرارات. Front Raise. للعب هذا التمرين قف بقدمين على عرض الكتفين. حافظ على الظهر مستقيما القدمين بشكل مسطح على الأرض. الأوزان التي تحمل ذراعيك يجب أن تتدلى. أمسك القنينة وراحتي اليدين متجهتين للخلف نحو الفخذين. تأكد من أن لديك قبضة قوية. ارفع الأوزان للأعلى واستنشاق مع رفع الذراعين إلى الأمام. حافظ على انحناء طفيف في المرفقين لتقليل الضغط على المفاصل. توقف عندما تكون الأذرع أفقية تقريبا على الأرض وتشعر بالانكماش في الكتفين. أعد القنينة إلى وضع البداية عند الفخذين بحركة بطيئة ومحكمة أثناء الزفير. كرر التمرين 3 مجموعات بمعدل 10 تكرار لكل مجموعة. كما وعدتك في أول الفيديو أني سأقدم لك أسرارا إن طبقتها ستحصل على عضلات كتف ضخمة وثلاثية الأبعاد، وسترى نتائج رائعة في أول 64 يوما، مما سيشجعك على أن تكمل لتصل لشيء أكبر. لكن عليك أن تلتزم بما سأقوله لك. أول شيء الذي أتكلم عليه دائما في تضخيم جميع العضلات وهو التغذية. صديقي، التغذية أهم شيء. عليك أن تهتم بها لتضخيم العضلات، وهناك فيديو في القناة أشرح فيه بالتفاصيل كل ما يخص التغذية في مرحلة التضخيم. وكخلاصة عليك أن تحسب السعرات الحرارية التي تحتاج في يومك، ولكي تتمكن من تضخيم العضلات يجب عليك رفع عدد سعراتك الحرارية المطلوبة ب200 سعرة في الأسبوع الأول، بعدها سترفعها ل500 سعرة حرارية. مثال: استعملت الحاسبة ووجدت أنه وجب عليك تناول 2000 سعرة يوميا، إذن ستقوم برفع هذا العدد ل 2200 سعرة في الأسبوع الأول، ثم إلى 2500 سعرة في الأسبوع الثاني. أظن أنك تتساءل لماذا لا أرفعها ل 2500 دفعة واحدة؟ جسمك لا يحب التغيرات الكبيرة، كل شيء له علاقة بالجسم يأتي شيئا فشيء. ثاني شيء وهو عند التدريب، يجب أن تبدأ مع تمارين الضغط بقوة مع رفع أوزان ثقيلة، بحيث تكون الذراعين بجوار جانبي الجسم عند خفض الوزن، مع إمكانية استبدال الأوزان بالدمبل، والتي تعتبر أسهل في الحركة وأكثر عملية. ويمكنك التكرار من 8 إلى 12 مرة في 6 مجموعات تدريبية. وقم بعمل تمارين العضلات من زوايا مختلفة، وذلك لاستهداف مختلف العضلات في الكتف، مع الحفاظ على معدلات رفع الوزن بتكرار من 10 إلى 12 مرة في 3 مجموعات. وعليك التركيز على المنطقة الأضعف في الكتفين من خلال الضغط عليها في تمارين، ولكن مع الحرص على إبطاء حركة رفع الوزن والهبوط بها. شيء آخر وهو تقوية عضلات الصدر العلوية، وهي عضلات غالبا ما يتجاهلها الرياضي أثناء التمارين ويعتبرها جزء من عضلات الصدر، إلا أنها في الواقع جزء من عضلات الكتفين. وأيضا عليك القيام بتمرين دروب سيت، وهي عبارة عن مجموعة من التمارين المكثفة التي تنتهي مع فشلك في حمل أقصى وزن، بمعنى أنك تواصل رفع الوزن بشكل متصاعد حتى تصل لمرحلة الفشل.
وهي تساعد على زيادة القوة وتضخيم العضلة. وأهم شيء اختيار التمارين المناسبة لتمرين الكتف من كل الزوايا ليكون متناسق. وفي الفيديوهات القادمة سنضع لكم تشريحا كاملا لعضلة الكتف وتمارين لاستهداف كل عضلة منها. فقط تأكد من متابعتك لنا باستمرار لتأخذ أكبر استفادة. وأيضا عليك تغيير الأهداف التدريبية باستمرار، فالأوضاع تتطور في منطقة الكتفين سريعا، ما يعني ضرورة تغيير الأهداف بما يتناسب مع الشكل الجديد والمستوى الجديد للعضلة، وهو ما يتبعه بالضرورة تغيير في الاستراتيجيات والفكر التدريبية أثناء التمرين. الشيء الأخير الذي أريد التكلم عنه وهو الراحة. يجب أن تعلم صديقي أن السهر وعدم توفير الراحة الكافية لجسمك سيدمرها، ولن تحصل على نتائج مرضية أبدا حتى لو وفرت كل الشروط الأخرى. يجب عليك النوم 8 ساعات يوميا وتجنب القيام بأي نشاط بدني يتطلب قوة بعد الانتهاء من التمارين. وأيضا لا تتدرب بشكل جنوني. يعتقد البعض أنهم إذا مارسوا تمارين كمال الأجسام بكثافة عالية سيتمكنون من الحصول على نتائج جيدة بسرعة. نعم، أنصحك بالتدريب بشدة، لكن لا أنصحك بالتدريب حتى تشعر بالدوار أو حتى تفقد القدرة على الحركة. هذا يعد انتحارا. إذا ازداد الشيء عن حده انقلب إلى ضده.